كاين جوج ديال ال oceans، جوج ديال les océans. كاين ال blue ocean وكاين ال red ocean. ال red ocean محكوم في ال marché ديال l'imprimerie في المغرب. فالا جيتي aujourd'hui وبغيتي تخدم بديك la manière classique ديال تمشي دير ال référencement naturel وتخدم على le site web ديالك ودير داكشي كله اللي كيهضروا عليه اليوم les agences ديال ال marketing، غتلقى راسك خسرتي الفلوس، خسرتي الوقت، ما كايناش ال résultat، ما كاينش ال client. هادشي اللي غادي يكون، حيت ال marché محكوم من طرف الناس. ولكن اللي عجبني فيك l'idée ديالك، c'est que مشيتي في la spécialité وما مشيتيش في داكشي ديال انايا une imprimerie كندير tout ce qui est impression. هادي اللي عجبني فيه، كندير ال carte visite وكندير ال flyer. bien sûr تقدر تكون كدير هادشي هذا، ولكن فاش دويتي معايا قلتي لي انا راه كندير ال papier peint، وهذه حاجة زوينه، d'accord. donc بالنسبة للخدمة شنو غنمشيو نديرو؟ حنا غنمشيو نديرو l'adaptation ديال papier peint على بزاف ديال les secteurs d'activité اللي محتاجينهم اليوم في المغرب. papier peint pour les particuliers، انت عندك البيت ديالك، بغيتي تبدل ال design ديال البيت، بغيتي تبدل ال design ديال هذا، عمر ال formulaire، كيدخل landing page، كيشوف الخدمة ديالنا، كيدخل كيعمر كيصور البيت ديالو bien sûr. ففاش كندوز انا le client من هاد les étapes، خرجتهم من الفيسبوك، من السوشيال ميديا، من الفيسبوك، الانستغرام، تيك توك، ودوزتو à travers واحد landing page وفلتريتو وشاف الخدمة ديالي، ونقدر نحط ليه même les tarifs à partir par exemple لقدا وقدا par mètre carré ولا à partir كدا وقدا par هذا، كيكون filtré. كان معكم محمد ارجدال، le propriétaire de l'agence ارجدال، une agence de marketing digital اللي كت fonctionner في المغرب وفي الخليج، خصوصا في السعودية والامارات. عندك un projet ومحتاج لي accompagner في ال marketing digital، soit يقدم لك un service ولا consultation ولا coaching individuel، n'hésitez pas à me contacter ومرحبا بك.